دابا انا هادشي اللي لاحظت، الناس بحرا مكافين مع الماكلة والشراب والكسوة ديال وليداتهم باش يمشيو للمغرب. Imagine مثلا انت عندك اربعة الاولاد ولا ثلاثة الاولاد، كي غادا دير انت باش تفكر في شي كادويات؟ واش باقي عندك الوقت انت ولا الجهد ولا حتى الفلوس باش تفكر في شي كادويات؟ وراه اصلا هذوك الثلاثة اللي عندك في الدار خصك تكسيهم de A à Z، والكسوة ديال الصيف ماشي ديال البرد. شي مازال البرد كتلبس ليك بوطو كبوط. الاستثمار ديالي انايا بوطو كبوط والباقي ماشي مشكل. الصيف كلشي باين. الصيف الدراري الصغار كيوليو يلبسوا لك شي حوايج ما طيحش لك على البال، الشباب كيوليو يلبسوا لك شي بياسات ما يطيحوش لك تما على البال. الحوايج ديال الصيف انا كيجوني اغلى من الحوايج ديال البرد. كي غادي يدير هاد البشر ولا كي غادي يدير هاد المهاجر انه يكسي ثلاثة تاع الاولاد ويوجد لهم حتى دخلت المدرسه؟ شحال من واحد كيكون عنده les cartables bouclés عاد كيمشي يسافر، وعاد يوجد لك الكادويات ويوجد لك المصروف تما في المغرب ويوجد لك. راه الناس راه تيتقام عليهم المغرب زبالة الفلوس. ملي كنقول المغرب راه جميع الدول، كنهضر على المهاجرين كاع من اي بلاصه. راه بزاف اختي، وزيد عليها فلوس الطيارة وفلوس الطرقان وفلوس l'essence وفلوس هادي وفلوس المازوت وفلوس مثلا كتوقف في الطريق باش كترتاح. راه بزاف. ملي كتجي كتحس بها كتلقاي بان داكشي كامل اللي كتحطي، انا كنهضر.